هذا المخبز صار له أكثر من 30 سنة مفتتح بمدينة العين. أنا ليس صانع محتوى، واليوم اجتنا دعوة لزيارة مطاعم ومخابز التعاون الخليجي. طبعا مخابز التعاون الخليجي جمع ما بين الوصفات التقليدية والنكهات الأصلية وطور عليها طبعا ليعطينا أطيب مذاق. بنبتدي أول شيء بقسم المخبوزات، هن حريصين على إنه يطلع order ك من الفرن لإيدك مباشرة، يعني مخبوزات كلياتها fresh. مو بس هيك، حتى عندهم الكرواسان والسويتات كلياتها بتطلع fresh يوميا. وهذا الخبز الحجري، الروايح يعني لا توصف صراحة. وهذا الخبز الفرنسي المعروف بمخابز ومطاعم التعاون الخليجي، هذا كل يوم بيطلع عندهم fresh، وهي الترولي هلا طالعه من الفرن. اما قسم الحلويات عندهم فهن جامعين ما بين الحلويات الشرقية والحلويات الفرنسية مثل ما لكم شايفين، يعني مناظر صراحة كثير بتشهي القلب. بالاضافة كمان لجميع انواع الكيكات، طبعا هن مستعدين انه يستلموا مناسبات، الاعياد الميلاد، الحفلات، هي كلها هن بيستلموه بيقدموا اطيب انواع السويتات. هذا القسم المتعارف فيه قسم التسالي او قسم دلل حالك، في كل انواع الحلويات الشرقية، الغربية، التركية، وحتى في شوية اصناف مغربية. وبالاضافة كمان للكيك المعروفين فيه كيك الطيبين مثل ما لكم شايفين. لك شوفوا شو مطلعين من الفرن، ال slice cake هلا طالع fresh، اوه شيء بشهي القلب. عندهم الشغلات السورية مثل العوامه، البلح شام، اصابع زينب والمشبك، wow. وهلا وصلنا على القسم الاساسي، المطعم. بيقدموا معكرونه ببشاميل، كشري، كبده، بخاري لحم وبخاري دجاج، وبالاضافة لانواع المحاشي والمسخن. وهذا براد كامل مقبلات ال order ات. بس هذا المميز عندهم المشاوي يا صديقي، شوفوا لي على المشاوي وتتبيله المشاوي، واهم شيء الروايح، الروايح بتشهي القلب من اول ما فت على المخبز والمطعم. وهي هي الفلافل يلي بتقرمش. وكمان بيقدموا شاورما لحم وشاورما دجاج، ولازم تكمل بدجاج الماكينة. ووصلنا على القسم الاحب لقلبي، قسم المناقيش والفطاير. wow، اول شيء بدي اخبركم عن المخابز تعاون الخليج، العجينة تبعهم كمان عجينه رقيقه، هي اهم شيء اكيد بالمعجنات والمناقيش العجينة تكون رقيقه، بالاضافة للخبز العراقي والبيتزا الايطالي. واخر شيء ما بدي انساه انه عندهم قسم مكسرات وتسالي، قسم كامل بنت، وبالاضافة لقسم البان واجبان متكامل من مجاميعه. وهي كانت زيارتنا من مخابز ومطاعم التعاون الخليجي اللي عندهم افرع بالجيمي وبالمعترض، وحتى بالهيلي عندهم فرع اسمه مخبز ومطعم عيدان هيلي. واذا حابب الفيديو الجاي يكون عنك علق لي بليس صورني وخلي الدور يجي لعندك. كان معكم ليس، سلام.